السلام عليكم. معكم أمين من قناة أمين للتعليم. اليوم إن شاء الله بإذن الله غادي نشوفوا شنو هي لا كلاسيفيكاسيون جوريديك ديال لونتربريز. دونك أول حاجة كتذكير كنا شفنا في لي فيديو اللي فاتوا شفنا لا ديفينيسيون ديال لي زونتربريز بالنسبه للناس اللي ما كان اللي اول مره كيشوفوا هذا الفيديو هذا. دونك شفنا لا ديفينيسيون ديال لي زونتربريز، شرحنا شنو هي اصلا شنو هي الشركه، شفنا شنو هو لونفيرونمون اللي داير بالشركه، شفنا عاوتاني لو رول ديال الشركه، وشفنا لا كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز او نيفو ايكونوميك، وشفنا عاوتاني او نيفو دو لا ديمونسيون. لا ديمونسيون تنقصدو بها هي لا طاي، لو شيفر دافير، لي سالاري، العدد ديالهم. دونك اللي ما حضرش معنا وكانت اول متابعه لينا في هذه القناه ديالنا يشوفنا دي فيديو كنا درناهم حول الشرح ديال شنو هما لي زونتربريز. دونك اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نشوفوا شنو هي لا كلاسيفيكاسيون جوريديك ديال لونتربريز. دونك la classification juridique ديال les entreprises فين ما نسمعوها ديما عقلنا كيمشي les entreprises ديال du secteur public ou les entreprises semi-publiques ou les entreprises privées. Donc la classification juridique ديما تركزوا على ياش على les entreprises publiques ou les entreprises semi-publiques ou les entreprises privées. وهذيك لي زونتربريز بريفي هي علاش داير الفيلم كامل ديال هاد لا كلاسيفيكاسيون جوريديك. دونك دابا نبداو شنو هما لي زونتربريز دو سيكتور بوبليك. دونك لي زونتربريز بوبليك شنو هما سو سون دي زونتربريز كي ابارتيان يعني كينتميو اون توتاليتي ا ليتا، كينتميو كليا للدوله. Ce dernier détient l'intégralité du capital. هو هاد الدولة هي صاحبة الرأس المال، هي اللي دايرة هاد المشاريع هادو، هي صاحبة هاد الشركة، هي اللي دايرة هاد الشركة هادي. Donc ce dernier détient l'intégralité du capital, le pouvoir ou la gestion et les décisions. يعني القرارات والتدبير ديال هاد الشركة هادي. فاهمين؟ Donc هذا هو الشرح بالنسبه لي زونتربريز ديال بيبليك. دابا نشوفوا شنو هما لي زونتربريز سيمي بيبليك. لي زونتربريز سيمي بيبليك يعني كاينين قطاعات، كاين قطاع خاص وقطاع عام. كاين شركه كتوحد بين هاد القطاعين، يعني الشركه كتكون تابعه للقطاع الخاص وتابعه او ميم طون تابعه للقطاع العام، كنسميوها لي زونتربريز سيمي بيبليك. دونك هذه ما فيهاش مشكل ان شاء الله باذن الله. هنا نحاولوا ما امكن نركزوا لان نجيكم صراحه الدرس كامل داير على هاد السي هادي اللي هي لي زونتربريز بريفي. فيما نسمعوا كلاسيفيكاسيون جوريديك ديما شنو قلنا اونتربريز بوبليك، يعني لي زونتربريز دو سيكتور بوبليك و لي زونتربريز سيمي بوبليك و en même temps les entreprises privées. هاد البريفي علاش داير الفيلم. دونك نفهموا شنو هما لي زونتربريز بريفي. لي زونتربريز بريفي حاولوا تركزوا معايا مزيان. Ce sont des entreprises qui appartiennent en totalité au privé، يعني كينتميو كليا للقطاع الخاص. القطاع الخاص شنو هو ناس عاديين بريفي دايرين جايبين واحد لو فون، جايبين واحد الفلوس وباغيين يديروا واحد البروجي اللي هو واحد الشركه. هنا كنسميوهم شنو كنسميوهم لي زونتربريز بريفي. فاهمين؟ il existe قال لك سيدي il existe deux types d'entreprises privées، يعني ها حنا بدينا كنتوسعوا في الموضوع. دونك لي زونتربريز بريفي قال لك فيها جوج ديال الانواع. شنو هما سيدي؟ هما لي زونتربريز انديفيدويال واخا و لي زونتربريز سوسيتير. فاهمين؟ دابا بغينا نشرحوا شنو هما هاد لي زونتربريز انديفيدويال و لي زونتربريز سوسيتير. Les entreprises individuelles هي appartient en totalité à une seule personne qui assure la gestion et le direction. هي قال لك واحد هي كتوفر يعني entreprise individuelle مولاها واحد داير واحد البروجي، هو اللي يجيب الفلوس، هو اللي يدير لا جيستيون ديال هذا البروجي هذا، يعني هو الوحيد اللي مكلف بهذا البروجي هذا. فاهمين؟ مثلا دي بروجي اللي مثلا كنشوفوهم في الشارع ديالنا،
مثلا مول الحانوت، البقال، الجزار. يعني شي حاجه اللي كتكون مثلا هذا كيتسمى ان بروجي. دير واحد لو بروجي ديالو، هو اللي يجيب الفلوس بطبيعه الحال راسو، كاري داك المحل ولا شاريه وجايب الفلوس باش يعمر السلعه للمحل، و ميم طون هو اللي كيبيع ويشري وتيقاد الحساب ديالو، يعني هو اللي مكلف بلا جيستيون ديالو. هذه كتسمى اونتربريز انديفيدويل. فاهمين؟ يعني ساهله هذه. ننتقلوا دابا شنو؟ ننتقلوا لونتربريز سوسيتير. لونتربريز سوسيتير قال لك شنو هي entreprise appartient à plusieurs personnes appelées associés. يعني الاولى هي انديفيدوال، يعني واحد اللي داير داك البروجي. دابا العكس ديالو، يعني جوج الناس ولا ثلاثه ولا 3 بيرسون دايرين داك البروجي هذاك. فاهمين؟ هذه هي entreprise سوسيتير. ولكن ما تنساوش ان لونتربريز سوسيتير راه هي غير بدايه ديال هذا الدرس هذا ان شاء الله باذن الله. دونك دابا غادي ننتقلوا لونتربريز سوسيتير. قال لك شنو هي؟ كيف ما قلت لكم غير البدايه. دونك لي زونتربريز سوسيتير قال لك فيهم il existe 3 types de société. شنو هما سيدي؟ عندنا سوسيتي دو بيرسون، هذه الاولى، والثانيه سوسيتي دي كابيتو، والثالثه سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. فاهمين؟ دونك شنو قلنا؟ قلت لكم لي زونتربريز بريفي فيها entreprise individuelle، entreprise sociétaire. دونك لونتربريز انديفيدويل حقرنا عليها، زربنا عليها. هنا غنجيو غادي نحترموا هاد لونتربريز سوسيتير. علاش؟ لان كتنقسم وخصنا نركزوا فيها مزيان. entreprise سوسيتير شنو قال لنا؟ فيها 3 انواع ديال لي سوسيتي. دونك لي سوسيتي دو بيرسون، سوسيتي دو كابيتو، سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. واخا حبسنا؟ لا، مازال ما حبسناش. سوسيتي دو بيرسون، هادشي حاول تعقلوا معايا وتحفظوا لان ضروري كيتحط في الامتحان. سوسيتي دو بيرسون فيها سوسيتي فيها جوج الانواع ديال لي سوسيتي. شنو هما؟ فيها الاولى سوسيتي اون نون كوليكتيف، و سوسيتي اون كومونديتي سامبل. هذا هو النوع الثاني. والسوسيتي دي كابيتو كتنقسم لجوج انواع ديال لي سوسيتي حتى هي. شنو هما؟ سوسيتي انونيم و سوسيتي اون كومونديتي باغ اكسيون. فاهمين؟ و سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي هي صاغل. واخا سيدي هادشي سمعناه وشفناه، ولكن باقي لحد الان ما فاهمينوش. معاكم، عندكم الحق. دونك نبداو نشرحوهم دابا شنو هما. دونك قلنا بالنسبه لي سوسيتي، بالنسبه لي سوسيتي سوسيتير عندنا il existe 3 types de sociétés. Société de personnes فيها société en non collectif و société en commandité simple. هذه تحيدات. Société de capitaux فيها société anonyme وفيها société en commandité par action. Société à responsabilité limitée فيها صغر. فاهمين؟ دونك دابا غادي نشرحوا société de personnes. Société de personnes كتكون من société en non collectif. غادي نشرحوها شنو هي. قال لك c'est une société dont les associés ont tout la qualité de commerçant et répond indéfiniment et solidairement. هذا حاول تركزوا معايا على هذه الكلمه هذه solidairement des dettes sociales. علاش قلتها لكم؟ فيما نسمعوا société de personnes كاين واحد لو مو خصنا نفهموه وخصنا نحفظوه، ضروري غادي ينفعنا لانه هو صلب الموضوع ديال هاد لو سوسيتي دو بيرسون باش نفهموها. هو لا عقلوا معايا لا ريسبونسابيلتي سوليدير. شنو هي لا ريسبونسابيلتي سوليدير؟ هادشي باش قلت لكم عقلوا معايا على سوليديرمون. فاهمين؟ سوليديرمون هكاك. دونك لا ريسبونسابيلتي سوليدير شنو تنعنيو بها؟ تنعنيو بها يعني مثلا مثلا انا وانت درنا واحد لو بروجي. انت مثلا عندك الفلوس بزاف، انا ما عنديش الفلوس، ولكن درنا واحد لو بروجي انا وياك. انت مثلا داخل ب 70% ديال لو بروجي. مثلا البروجي كيساوي 50 درهم مثلا، غير هذا كمثال. لو بروجي كيساوي 50 درهم، انت
دافع 35 درهم من رأس المال، وأنايا داخل معاك غير ب15 درهم من رأس المال. مفاهمين؟ دونك ملي غادي نجيو الوقيته باش بعنا وشرينا، يعني غنجيو نتحاسبوا، يعني وقيته ديال الربح، انت الربح غادي تاخد النسبه ديال لو مونطون اللي داخل بها. مثلا انت داخل ب70% ديال الكابيتال، دونك غتاخد 70% من الارباح. انا غناخد غير 30% من الارباح. فاهمين؟ ولكن هنا انتم ركزوا معايا، ولكن الا خسرنا هذا البروجي هذا وبداو عباد الله كيتسالونا، حنا خاصنا نخلصوا الخطيه. في الحاله ديال الخطيه و 50-50 انا وياك، واخا انت داخل ب70% وانا داخل غير ب30%، في الحالة الخطيه ومثلا القانون اللي كان كيتسنى ولا لي بارتنير كيتساولوا لنا، يعني الشركاء لي فورنيسور كيتسالوا لنا الفلوس خصنا نخلصوهم بالزمن، خصنا نخلصوهم والا غنتعرضوا للمتابعه القانونيه. يعني في هذه الحاله انت غتخلص النص وانا غادي نخلص النص ديال الخطيه، واخا انت داخل براس مال كبير وانا داخل براس مال غير صغير. هذا هو الميزه ديال ديال سوسيتي دو بيرسون. فاهمين؟ حنا شرحناها. هذه سوسيتي اون نون كوليكتيف. سوسيتي اون كومونديتي سامبل نفس الميزه ديالها حتى هي، لانها كتنتمي بجوجهم لي سوسيتي دو بيرسون. غير هاد سوسيتي اون كومونديتي سامبل فيها شنو؟ فيها elle est constituée d'associés commanditaires et d'associés commanditaires. يعني واحد كيجيب واحد ان كومونديتير وواحد ان كومونديتي. كومونديتير شنو هي كيجيب الكومونديتير، يعني كيجيب لو فون، كيجيب لو فون ديال الفلوس، يعني كومونديتير كيجيب الفلوس. ان كومونديتي يعني هو كيجيب لا جيستيون، الاداره. دونك فاهمين باذن الله. دونك دابا شرحنا شنو هي سوسيتي دو بيرسون. دابا غادي ننتقلوا سوسيتي دي كابيتو. اسمحوا لي قبل ما ننتقلوا لسوسيتي دي كابيتو، لي كاركتيرستيك ديال هاد لي سوسيتي دو بيرسون تيقول لك با دو كابيتال مينيموم. دونك هادو دي كيسيون كيتحطوا في لي زيكزامان، انا حاولت ما امكن نلخصهم. دونك لي كاركتيرستيك ديال لي سوسيتي دو بيرسون، اول حاجه يعني با دو كابيتال مينيموم، deux associés على الأقل مينيموم، responsabilité indéfinie et solidaire هي اللي قلت لكم ركزوا عليها sur les biens personnels. فاهمين؟ دونك حنا دابا شفنا لي سوسيتي دو بيرسون. ننتقلوا دابا شنو هما لي سوسيتي دو كابيتو. دونك لي سوسيتي دو كابيتو شنو فيهم؟ فيهم جوج ديال الانواع ديال لي سوسيتي. فيهم سوسيتي انونيم و سوسيتي اون كومونديتي باغ اكسيون. دونك خاسيدي، دونك نبداو على بركة الله. دونك لا سوسيتي ديال لي كابيتو هما العكس ديال لي سوسيتي دو بيرسون. بالنسبه لديك لا فراز اللي قلت لكم عقلوا عليها لا ريسبونسابيلتي سوليدير، بالنسبه لي سوسيتي دو بيرسون كيف ما قلت لكم الخساره يعني الربح كل واحد ياخذ على حسب النسبه ديال راس المال يدخل به، والخساره 50-50. بالنسبه لي سوسيتي دي كابيتو العكس ديال لي سوسيتي دو بيرسون، الربح على حسب النسبه ديال كل واحد شنو داخل بالراس مال ديالو، ولكن الخطيه والخساره على حسب كل واحد اللي داخل بالنسبه ديال راس مال ديالو. مفاهمين؟ بالنسبه للسوسيتي دو بيرسون الخطيه النص بالنص، وبالنسبه سوسيتي دو كابيتو الخطيه كل واحد على حسب الراس مال اللي داخل به بهذا لو بروجي هذا. مفاهمين؟ دونك دابا انا حاولت نشرح لكم باللغه الدارجه ديالنا شنو هو الفرق بين لي سوسيتي دي كابيتو و لي سوسيتي دو بيرسون. فاهمين؟ دونك شنو قلنا سوسيتي دي كابيتو كتنقسم جوج انواع، فيها سوسيتي انونيم و سوسيتي اون كومونديتي باغ اكسيون. دونك سوسيتي انونيم شنو هي؟ La société anonyme est une société de capitaux qui se distingue des autres par l'importance de son capital et l'effectif des actionnaires qui détient chaque des parts appelées actions. يعني هاد
هاد لي سوسيتي انونيم اول حاجه تيكونوا كبار، وتيكون الكابيتال ديالهم كبير بزاف، تيكون الكابيتال كبير بزاف، وتيكون واحد الشركاء ديالهم. هنا ما تنقولوش اسوسي، يعني الشريك ديالي ما كنسميهش اسوسي بالنسبه لي سوسيتي دي كابيتال، كنسميوه اكسيون، يعني عنده واحد لاكسيون، ما كيتسماش اسوسي كيف ما الاولانيين. دونك شنو قلنا كيتسمى اكسيونير. Donc la société anonyme est une société de capitaux qui se distingue des autres par l'importance de son capital. يعني أول حاجة رأس مال كبير ديال الشركات هادو. Et l'effectif des actionnaires كيتسموا الشركاء ديالها كيتسموا دي زاكسيونير، والافكتيف تيكون عدد كبير ديال لي سالاري ديالهم، ديال لي بيرسونيل اللي خدامين تما تيكون عدد كبير. هادو هما المميزات. يعني بارفوا كتكونوا في واحد ليكزامان تيكون واحد لو تكست، داك لو تكست كيشرح واحد لا سيتوياسيون فلانيه ديال واحد الشركه، وعاطي المميزات ديالها. تيقول لك حدد ليا واش اش من سوسيتي، واش انونيم، واش ان كومونديتي بار اكسيون، واش سامبل، واش سوسيتي نون كوليكتيف. على حسب المعطيات اللي عاطينك في ديك لو تكست كتحدد واش سوسيتي انونيم ولا لا. هنا باش كنشرح لكم، يعني انونيم اول حاجه تيكون الكابيتال كبير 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 بزاف، وليفيكتيف ديالها عدد كبير بزاف، ولي زاسوسي كيتسموا اكسيونير. فاهمين؟ دونك le nombre d'actionnaires ne peut être inférieur à 5. يعني ما يمكنش العدد الشركاء، يعني لي زاكسيونير ديالها ما يمكنش يكون اقل من 5. يعني اكثر من 5 فما فوق كتسمى سوسيتي انونيم. لو كابيتال مينيموم ديالها 3 مليون ديال الدرهم، هي اقل حاجه يكون راس مال ديال الشركه 3 مليون ديال الدرهم. فاهمين؟ هنا غادي نشوفوا سوسيتي النوع الثاني ديال سوسيتي دي كابيتال اللي هو سوسيتي اون كومونديتي باغ اكسيون. شنو هو؟ اول حاجه كتكون فيه 3 كومونديتير، يعني فون دو كوميرس، و ان كومونديتي اللي كيدير لا جيستيون، يعني ثلاثه اللي داخلين بالفلوس مكونين هذا راس مال، وواحد اللي مكلف بلا جيستيون. مفاهمين؟ واخا سيدي دابا غادي نشوفوا السوسيتي الاخرانيه اللي هي لا سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. شنو هي الصاغل كلنا كنعرفوها. الصاغل شنو هي؟ قال لك هي est une société commerciale qui constitue un type intermédiaire وسيط entre les sociétés de personnes et de capitaux. يعني هي اللي كتكون وسيط، يعني نوع من الشركات كيسميوها الصاغل تيكون وسيط بين لي سوسيتي دو بيرسون اي سوسيتي دي كابيتو. هنا كندخلوا في واحد المجال ديال لاسيت فيسكال، ديال الضريبه. يعني هاد السوسيتي صاغل كتمكن الواحد انه واخا يكون بوحديه، غير هو عنده الفلوس بزاف، باغي يدير واحد الشركه اللي هي كبيره، ولكن باغي يستافد من هذيك النسبه ديال التخفيض ديال الضريبه، حيت جوج الناس دايرين واحد الشركه ولا 3 بيرسون دايرين واحد الشركه تيخلصوا قل من داك الانسان اللي داير الشركه بالسميه ديالو بوحديه. فهمتيو؟ هنا الصاغل جات كحل بالنسبه للناس اللي لاباس عليهم. كتلقاو واحد باغي يدير ان بروجي ولكن فعاود يخلص واحد نسبه كبيره ديال الضريبه، كيستافد من تخفيض من ديك النسبه ديال الضريبه. يعني بحال داخل الشريك مع شي واحد هو راه غير بوحديه. هنا كنسميو هي هذه الصاغل. لا صاغل هي une société commerciale qui constitue un type intermédiaire entre les sociétés de personnes et de capitaux. Donc فحاول ما امكن نبسط شنو هي لا كلاسيفيكاسيون جوريديك. دونك بغيت نعطيكم كخلاصه باش تبقاو عاقلين كاع هادشي اللي قلنا اليوم. شنو هي لونتربريز؟ دونك لا كلاسيفيكاسيون جوريديك قلت لكم كتركز على لي زونتربريز بيبليك ولي زونتربريز سيمي بيبليك ولي زونتربريز بريفي. وهذيك لي زونتربريز بريفي قلت لكم كيف ما قلت لكم في الاول علاش داير الفيلم كامل ديال هاد لا كلاسيفيكاسيون جوريديك.
دونك لا كلاس لي زونتربريز بريفي كينقسموا لجوج ديال الانواع ديال الشركات. شنو هما؟ النوع الاول انتربريز انديفيدويل، والنوع الثاني انتربريز سوسيتير. فاهمين؟ دونك انتربريز انديفيدويل نساوى انتربريز سوسيتير كتنقسم ثلاثه د الانواع. دونك انتربريز بريفي كتنقسم لجوج ديال زونتربريز، انتربريز انديفيدويل، انتربريز سوسيتير. انتربريز سوسيتير كتنقسم من ثلاثه ديال لي سوسيتي: سوسيتي دو بيرسون، و سوسيتي دي كابيتو، و سوسيتي ساغل. وكل وحده فيهم كتنقسم. دونك سوسيتي دو بيرسون كتنقسم لجوج الانواع ديال الشركات: سوسيتي اون نون كوليكتيف، و سوسيتي اون كومونديتي سامبل. سوسيتي دي كابيتو كتنقسم لجوج الانواع ديال سوسيتي: سوسيتي انونيم، و سوسيتي اون كومونديتي باغ اكسيون، و سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي اللي هي ساغل، وشرحتها لكم عاد دابا. دونك نتمنى نكون شرحت لكم ما امكن، وحاولت راني كنت كنكثر بزاف من الشرح حيت كاين فيكم بطبيعه الحال اللي فهم، ولكن كاين الاغلبيه اللي يكون مازال ما فهمش، وحنحاول ما امكن كنذكر وكنشرح باش الاغلبيه يفهموا. دونك اللي عجبو الفيديو ما يبخلش على خوكم بواحد امين بواحد جيم، واللي بغى يتابونا معنا في القناه ديال امين التعليم مرحبا به، باش يوصلوا ان شاء الله كل جديد. والى اللقاء في الدرس القادم وبحول الله.